هدوء هدوء. نيابة عني وعن عمامي مشايخ الإيران تعاطوا والسماع القضية احنا ما نريد ندخل تفاصيل امور معاك، لان اليوم اللي جاي شخصية وطنية صالح واحنا ان شاء الله كلنا احنا داعمين هذه الشخصية، سواء بالنظام البائد آنذاك والوقت الحاضر اليوم واجيالنا ان شاء الله مستقبلا، لان احنا ناس ثوار للاصلاح يا سيدي. احنا نحكيها بتفاصيل لو مكور يا سيدي ابراهيم. جايبين احنا قضية مطلب وغيظنا اجلالا واحتراما، لان سماحة السيد مقتدى تدخله كله طايح. بارك الله فيك. مشكور. احسن. صب غداك. هاي شفتك شيخ علي، احسنت. رحم الله فيك. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.